بديت العام الاول في ال Stade Tunisien، لعبت quelques matchs، خذيت quelques minutes، ومن بعد مشيت العام اللي من بعده وادي الليل، لعبت في ال division 2، من بعد عاودت رجعت للستاد، عملت عام باهي، من بعد خرجت احترفت في تركيا، وتوا نلعب في تركيا في قاسم باشا تركي. دعوة نعرف دعوة صعيبة، اما واحد يخدم على روحه، وكان فما معناتها حاجة باهية، علاش ليه؟ ربي ما يسهل فيها. والله puisque ال ligue التركية كاسحة برشا وقاعد نلعب في matchs كبار غاديك، كنت نرى روحي نجم نعاون المنتخب، علاش ليه؟ نمثل الراية التونسية، تبقى بلادنا، تبقى تونس. الحمد لله وكهو، الحمد لله. والله الجو باهي برشا، الاولاد فما اللي نعرفهم وفما اللي لعبت contre هم، فما اللي لعبت معاهم. الجو طياره، دخلوني فيسع فيسع في الجو، ما فماش حتى مشكل، الجو باهي برشا. الجو تحسه groupe كيما العائله، ما لقيت حتى اشكال الحقيقه. في ال poste نتاعي joueur ات ما شاء الله لاعبين في ال grand niveau، لاعبين في ال niveau عالي برشا، حاجه تنجم تزيدني كان l'expérience، كان نتعلم منهم، تزيدني motivation باش نوصل كيفهم ولا علاش لي خير منهم. ان شاء الله واحد ب les matchs، بال expérience ناخذ منهم ونطور كيفهم ان شاء الله. اكيد داخل على بطوله كما بطوله افريقيا، ما تكون كان motivation عاليه، ما تكون كان ال concentration عاليه. joueur ات الكل تحب تهز رايه تونس الفوق، تحاول ان شاء الله تعمل ال maximum تاعها باش نوصلوا للبعيد ان شاء الله. ان شاء الله نوعد جمهورنا العزيز اللي باش يقف معنا غاديك في المغرب وباش يجينا باعداد كبيره كما مستانس. ان شاء الله نوعدهم بكل قطره عرق، بكل effort، كل اللي عنا نحاولوا نوروهم ونفرحوهم ان شاء الله. تحيا تونس.